خذ خذ خذ. هات هات. ركز بس. عندي 100%. يا ولدي شو وقعتك سخنة رياض. يا الله ولك شو هاد؟ يفضى عرضها هذه السامة. ابعد ابعد من يا الله ما احملها. ها؟ سامة هاي. طيب يلا يلا. ابعد ابعد من عندي. دير بالك دير بالك، خفش، اعطيني اخرى عصاي. ولك راسل هاي. شايف؟ شو قلت له؟ لا المجرم. خطرة خطرة خطرة. اعطيني عصاي. اعطيها عصاية. هذه قرصتها الكبر، طلع مخملها. شو قلت لك انا؟ شايف كيف قلبنا البراميل والدنيا تبينت؟ شو قلت لك اعطيني اخرى يابا؟ عصاي، بديش تمزط مني. عصاي منين اجيبها؟ كيف بدنا نروح؟ استنى شوي. بدي اياها محل تزحلق، بدي اياها محل تزحلق. لا لا بدناش نزحلق الجبل. لا بدي ازحلقها انا، بديش عشان اسيطر عليها. عشان تعيش هاي تشرب. بقدرش اسقطها بايدي. تقدرش تسقطها بإيدك. هاي صارت تملص تقدرش شوي. تطلع لفوق فيها؟ فيها هيك عصا. ملصت. دشرها دشرها، تخافش تخافش تخافش. دشرها دشرها. اجيب لك يا الله من صحة يا زلمة. شو هذا معك؟ سلم. لا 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 لحظة. تهجم بعدين بدي هاي. اسمع، بدي برميل زي هذا. هذا السطل، واعطيني غطاية بسرعة. اعطيني غطاء، دبر لي اي شيء. ملصت يابا. الحية. شيل دمك يا جماعة. دشرها دشرها دشرها. ملصت ملصت. خلص دشر لي اياها بس انت. طلع مخملها يا زلمة. طيب خلص اروح اجيب لك شغله. استنى وقت من خملها مش قادر عصا يا حبيبي كيف تهجم. تهجم، دير بالك. طلع مخملها. بسرعة بسرعة. شايف مخملها؟ اجيب لك شو؟ جيب لي غطاية برميل بس انت، غطاية برميل. غطاية برميل. هاي نوعية. هاي اخطر نوعية عندنا هاي. يا حبيبي. اعطيني سطل، سطل، غطاية للسطل رياض. سطل؟ غطاية سطل بس اعطيني، او قلم، قلم مسكر. بسرعة. يا حبيبي. تهجم. لا تهجم هاي هاي. ليش هجمت علي؟ هو الكبر هاي. يقول لك هجمت علي، كربت علي ده تعض. نعم واضحة. واضحة. يلا يا اسمع. شو هذا؟ لا يا زلمة اسمع، والله صوت حالها. طلع علي. قلم قلم او اذا هذا السطل منيح بس. يا زلمة بدي اسيطر عليها، اسمع. اعطيني قلم، سطل سطل. سطل فوق، بيجي فوق في سطل. هاي بيجي. بيجي. طلع اعطيني اياه، ايوه بيجي في بعض. ابعد تقربش هان. اعطيني سطل. هاي الثاني. بيجي فوق. لا بتطلع منه. تطلعش تطلعش. اكيد. الحية تعبت وانا تعبت، ايدي تعبت. طيب يلا جيبها بنت. لحظة شوي. ملصت ملصت. خليها تتعب، ما هيك. يا ولد. تقرص. لا هاي قديش فيها سم؟ تقتل 50 واحد السم اللي فيها. بتقتل بحر شوف بتدفع. بدنا ضد البرميل. يا حبيبي شو بدك؟ انزل. شايف؟ انا حبيبي عندك ملان انت حيايا. بدك تنظف الحمام هذا، شايفه؟ الحمام. وغاد خزوق الفران بدك تسكرهم.